والله هيلاقوه وهيرجعلي. منك لله يا محمد، منك لله. خلفت الناس كلها وحكمت وخدت عندك. كان ليه؟ كان ليه؟ هو العيال بتتربى مع رجاله او غاب، وهو جده هيسيبه؟ والله جده لا يرجعه تاني. جده؟ جده مين يا اختي؟ ما خلاص من ساعه ما اتجوز وصغر نفسه فاضي العيال. ما خلاص يا كامله خلاص. وانت، انت ضيعت ولدي يا ولد الفجريه، انا هموتك. مالوش ذنب يا منده. مالوش ذنب؟ امال مين اللي له ذنب يا كامله؟ انتوا هتجننوني؟ حد يقول لي مين اللي له ذنب يا خالد؟ مين اللي له ذنب؟ قولوا لي. عايزين مني ايه؟ تطلع الرصاصة اللي جواي. طفي العريكة اللي فيه. بعد عنك. غورو غورو، حموت حموت كلكم، حموت كلكم. ما خلاص، هي موتة واحدة يا بدر، هي موتة واحدة. سلامتك سلامتك يا مرات جيب. اشربي مية. صلى على النبي، ده انت شكلك غلبانة جيش وعيانة. توجع قلبك كدي، روح مهران يا محمد. ايه مرت جد؟ ايه وعترتعش ليه؟ تعبانة تعبانة يا ولدي. سلامتك، مفيش دواء تاخديه ازقيكي. سيبي الواد يا بدر. موتيه زي ما موتينا. هموتكم كلكم. غوروا كلكم. بعيدهم عني يا ولد. ايه ايه؟ عايزين ايه؟ ابو بنوره يا حاج. ابو بنوره مات خلاص. ايوه مات، بس عفاريته ما ماتوش. مش فاهم كلامك. الطوب والحجاره كل شويه نازلين من بيت ابو بنوره على دماغنا يا حاج. تلاقيه عيل صغير بيخوفكم. مين هيخش المكان ده غير عفريت؟ مفيش عفاريت، روحوا. يعني ايه يا حاج؟ يعني اطمن خلاص، مفيش طوب تاني هينزل فوق راسكم. روحوا. أسأل الله العظيم يشفيكي. عملوها فيكي؟ طلعوكي وانتي عروسة؟ ياما ما حدش عمل لي حاجة. ما بينها بنت زينب ما عمرتش. ياما حرام عليكي، أنا مش ناقصة. اتحجج بالواد عشان يسيبه. أنا اللي غلطانة. ايه؟ انتي غفير ولا مرته؟ برضو أنا اللي غلطانة. مش مكتوب لك الفرحة يا فرحة. ايه اللي جابك دلوقتي؟
جاي اشوف اخرج جنانك ايه؟ انت مالك ومالي؟ عايز ايه مني؟ ملكي بقى هي دي اخرتها؟ ده انا مطلعك من قلب الموت بايدي عشان تعمل اللي على مزاجك ولا على مزاجي انا؟ انا ما اعملش اللي على مزاج غيره ابدا. وان كان على الفلوس اللي صرفتها على الوكل والشرب والعلاج ذهبي قاعد ارميهولك على الجزمه. يا ابوي على غرور البني ادم وروحك اللي كانت حتروح ملهاش تمن. روحي بيد اللي خلق لا بيده ولا بيدك. ما قلناش حاجة بس برضو الفضل ما يتنكرش. عايزي عايز الواد يرجع يا بدرة. يدوني باسم وياخدوه. ما اتفقناش على كده. وطي حسك عشان الواد نايم. ما فيش اتفاق لك عندي. هي مصلحة مع الراجل دلوق وانت اللي حتبوظيها. حبيته دلوق من ميت ابو ذكر. انا عمري ما حبيته لكن المصلحة الدور ده كبيرة. روح لمرتك وعيالك راسي وجعان يا ابو سكري. والدواء اللي اشتريتهولك بفلوسي راح فين؟ مش عايز ادواك. طب هات الواد اقول لقيته تايه واكسب بنط واسلك لك الواد التاني. الواد تحت درسي خلاص يجيبوا التاني ياخدوه. وياك حيسيبوك يا حزينة. خلي خوفك لقلبك يا ابو ذكري. ماشي يا بنت عمي براحتك. خدي الحباية دي هتخليكي شديدة. سيبها مطرح دي أهم حباية فيهم لازم تاخديها. هاخدها بعدين يا ابو ذكري. خلي بالك لو مشيت وما خدتهاش حتموتي. لا هاخدها لما تمشي. انا ماشي يا بطرة. اللي في راسك ده ايه؟ حجر؟ اوعي وتعديها. ناوي طلعها من جيبه مش من العلبه. انا شفته من جيبه. حتى شوف اللي في العلبه هتلاقيها شكل تاني.